من ربك؟ ربي الله عز وجل. أين الله عز وجل؟ الله عز وجل في السماء. ما الدليل من القرآن على أن الله في السماء؟ الرحمن على العرش استوى. ما معنى استوى؟ على وارتفع واستقر. من أين نأخذ عقيدتنا؟ من القرآن والسنة وما كان عليه سلف الأمة. والقرآن كلام من؟ كلام الله وحقيقة بحرف وصوت. من السلف؟ الصحابة رضي الله عنهم. ما حق الله على العباد؟ أن يعبدوا ولا يشركوا به شيئا. أكمل الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال رضيت بالله ربا فهو الإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة. لماذا خلقنا الله عز وجل وما الدليل؟ لعبادته وحده. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما معنى يعبدون؟ يوحدون. ما أعظم واجب علينا؟ التوحيد لا إله وهو إفراد الله عز وجل فيما يستحق. اذكر أنواع التوحيد. التوحيد الثلاث: توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء، توحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. ما الدليل من القرآن على أن صفات الله لا تشبه صفاتنا؟ ليس كمثله وهو ليس كمثله شيء. وهو السميع البصير.